بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبائي الكرام، يسعدني لقياكم في صعوبة قرائية جديدة من صعوبات اللغة الفرنسية. Mes chers amis, bonjour. Je suis content de vous présenter une nouvelle difficulté de la lecture dans la langue française. اليوم نحن في الصعوبة رقم 22. في هذا الدرس اليوم سوف نرى صعوبة حرف الياء وصوت الياء في اللغة الفرنسية. Aujourd'hui nous allons voir le son I dans la langue française et la différence entre la lettre الياء dans la langue arabe et le son I dans la langue française. سوف نرى الفرق بين اللغتين العربية والفرنسية من خلال مشاهدة أوجه صوت الياء في اللغة الفرنسية التي تلعب دور الياء في اللغة العربية. إذن هذا هو محور الدرس، هذه أوجه كتابة صوت الياء في اللغة الفرنسية، سنتحدث إليها في التفصيل في القادم إن شاء الله. لكن قبل ذلك لا بأس أن أذكركم بالاشتراك في قناتي بالضغط على زر صابوني، ولا تنسوا كذلك الضغط على زر لايك إن عجبكم الفيديو، ولا تنسوا مشاركته مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. بالنسبة للصعوبة الماضية رأينا حرف التاء أو صوت التاء، وقلنا أن صوت التاء تنطق بالتاء وبالطاء. متى تنطق بالطاء؟ تنطق بالطاء في هذه الحالات لدينا الطاء، طو، طون، طو، طوا، طون، طو، طاي وطون. أما بالتاء فتنطق في هذه الحالات ت، تي، تي، تن، تن، تي، تو، تي، tu, تن، تن، توي، تو. لمن لم يشاهد هذا الدرس يمكنه أن يجد رابط السلسلة في أسفل الفيديو لمشاهدته. أما اليوم فسنقدم صوت الياء. أول ملاحظة يجب ملاحظتها هي انعدام حرف الياء في اللغة الفرنسية. بالنسبة للغة العربية لدينا حرف مخصص للياء وحرف الياء، أما اللغة الفرنسية فينعدم هذا الحرف. هناك كذلك ملاحظة ثانية، لدينا تعدد الكتابات التي تحمل صوت الياء. هناك عدة كتابات تحمل صوت الياء. On a plusieurs écritures qui portent le son I. وملاحظة أخرى، نحصل على صوت الياء عندما يكون الحرفين I و Y متبوعين بحرف متحرك. On obtient le son I si la lettre I et la lettre Y sont suivies d'une voyelle. إذن الآن سوف ننتقل إلى أوجه الكتابات، أي مختلف الكتابات التي تتضمن صوت الياء. الكتابة الأولى، إذا كان لدينا إي متبوع بلا فويل A فإنهما ينطقان معا إيا إيا. في بعض الأحيان يكون إي متبوع بأ والنون ينطقون معا يون. الكتابة الثانية إي متبوع بأو ينطقان معا يو يو. ثم الحالة الثالثة لدينا إي متبوع بأو وأو ينطقون جميعا يو يو. الحالة الرابعة، إذا كان إي متبوع بأل أو إذا كان متبوعا بلامين وأو ينطقون جميعا إي إي. ثم لدينا إذا كان إي متبوع بأو وأن فإنهم ينطقون جميعا يون يون. ثم إذا كان لدينا إي متبوع بأو وأن ينطقون جميعا بإيان إيان. إذا كما تلاحظون أحبائي الكرام
فإنه لا يوجد لدينا حرف الياء في اللغة الفرنسية، لكننا نقوم بدمج أحرف مع حرف I لكي نكون صوت الياء. Nous avons I plus A, on le prononce ya. U plus O, yo. I plus E, U, ye. U plus 2LE, I. La même chose pour IL, I. I plus ON, ion, ou bien ion. I plus EN, c'est yen. yen. أن ننتقل إلى حالة أخرى. إذن الحالة الأولى هي I متبوع ب ER. I suivi de ER. إذن يمكن أن ينطقون جميعا ب I مثل كايي كايي، أو يمكن كذلك أن ينطقون ب إي إي مثل طابليي طابليي. ننتقل إلى حالة أخرى. إذا كان لدينا A متبوع ب Y و ER، ينطق A مع I ينطقان I، و Y ER ي إي إي مثل بالي. إذا كان لدينا O مع Y ينطقان و، أما Y مع ER ينطقون ي. Alors voyer مثل envoyer أرسل envoyer. ننتقل إلى الحالة الثالثة. إذن U مع I oui ينطقان oui، ولكن Y مع A و U ينطقون yo. alors جميعا ينطقون ويو ويو مثل تويو تويو. هناك حالة أخرى لدينا O مع U مع I ينطقون oui، ولكن I مع دوزيل E ينطقون I. alors oui ي وي وي. ننتقل إلى حالة أخرى. لدينا A مع I مع L ينطقون I I، غالبا ما يكون في اسم مذكر I مثل بورتاي. لدينا نفس الحالة A مع I مع 2LE كذلك ينطقون I، وغالبا ما تكون هذه الكتابة في أسماء مؤنثة مثل لاباي التبن لاباي. الآن ننتقل إلى E مع U مع I مع L ينطقون معا أي، ويكون في اسم مذكر مثل un écureuil السنجاب. أما E و U و I ولامين و E ينطقون جميعا ب أي، أي نفس النطق، لكن أي هنا يكون في اسم مؤنث مثل une feuille. une feuille هي الورقة une feuille. إذا لدينا حالة أخرى. لدينا E مع I مع L ينطقون جميعا ب أي أي مثل le soleil، وغالبا ما تكون في اسم مذكر le soleil ou bien un soleil. لكن لدينا E مع I مع لامين مع E ينطقون جميعا أي أي مثل une bouteille. une bouteille هي اسم مؤنث، وبالتالي فإن E و I ولامين و E
غالبا تكون في آخر الكلمات المؤنثة. آي. إذا أعيد القراءة. آي آي أي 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 أي. إذا كما تلاحظون إخواني أخواتي فإنه تتعدد الكتابات أو المقاطع التي تتضمن صوت الياء في اللغة الفرنسية، عكس اللغة العربية التي خصص فيها حرف الياء. إذن في الفيديو المقبل إن شاء الله سوف أقدم لكم مقاطع متعددة لصوت الياء، وسأقدم كذلك كلمات وجمل للتدرب على قراءة صوت الياء في اللغة الفرنسية. أحبائي ومتتبعي الكرام، آمل أن يكون هذا الدرس قد نال إعجابكم، وآمل كذلك أن أكون عند حسن ظنكم. إن كان الفيديو قد أعجبكم لا تنسوا الضغط على زر لايك، ولا تنسوا المشاركة مع أصدقائكم لكي تعم الفائدة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأضرب لكم موعدا في الفيديو المقبل إن شاء الله.